تفضلي السيدة النائبة. السيد الوزير، قطع الأعناق ولا قطع الأرزاق. وعدتوا بتعليق وتوقيف الاقتطاعات من أجور الأساتذة، صدقتوا موقفين الأساتذة. واش ماشي العبث هذا؟ أليس فيكم رجل حكيم؟ واش هذه الحكومة ما عندهاش ولو عضو واحد اللي عنده الكبدة على هذه البلاد وعلى هذا الشعب؟ علاش هذه الحرب كاملة على التعليم وعلى نساء ورجال التعليم؟ راه الأستاذ هو اللي قراك السيد الوزير ووصلك لهذا المنصب، ما فيها باش نذكروك، واللي المفروض يكون عنده أعلى أجر. واش بالاقتطاعات وبالتوقيفات التعسفية غنكرموا الأستاذ؟ واش لهذه الدرجة إملاءات البنك الدولي أهم من وليدات الشعب اللي ضايعين بلا قراية؟ راه خصكم تجلسوا وتحاوروا مع التنسيقيات، لأن هما اللي عندهم الشرعية وعندهم الكلمة اليوم في الشارع. بركة من هذا الاستهتار الحكومي، وبركة من خرق الدستور اللي وليتوا كتفصلوا فيه التقارير الحكومية على مقاسكم وكيف بغيتوا. واليوم الحكومة راها مطالبة ومفروض عليها وملزومة بإرجاع الأساتذة الموقوفين عن العمل وترجع لهم فلوسهم المنهوبة من جيوبهم، لأن الإضراب حق دستوري وحتى واحد ما يمكن له يصادر هذا الحق وحتى واحد ما فوق القانون. الأساتذة حسوا بالظلم وحسوا بالحقرة، ما فيها باس يطالبوا بالكرامة ديالهم وبحقوقهم. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في قناة أشكاين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين. إذا عجبكم المحتوى بارتاجيوه مع أصدقائكم، ولمزيد من الأخبار تيليشارجوا تطبيق أشكاين من Play Store و App Store.